السلام عليكم، شلونكم؟ ان شاء الله صحة وخير وعافية. اليوم راح اسوي وجبة عشاء خفيفة، بطاطا مقلية بالخضار. المكونات: اثنين حبايتين بطاطا حجم كبير، غسلتها وقطعت، نظفتها وقطعتها مكعبات. عندي بروكلي هم غسلته وقطعته مكعبات. اربع حبايات جزر، ثلاث حبايات بصل، طبعا بصل اخضر اني او تستعملين اي نوع بصل موجود عندك. فلفل بارد، عندي حبايتين فلفل حار راح استعمل، والفلفل الحار حسب الرغبة. حبايتين طماطة، وعندي فطر حسب الموجود اللي عندك، انا عندي خمس حبايات راح اثرمه ويا المكونات. ملح وكركم، قليل من الفلفل الاسود. هسه راح ابدي بثرم المكونات. راح الفطور طبعا انا ما راح اغسل، ما تغسليه افضل ليش. راح شوي تنقعيه هيك بالمي، هيك تسوي له معي وتبخرين هاي تكسريها هاي. هذا الساق تقصي، شفتي؟ حتى ما ينثرم، ما طيب بالاكل. راح اثرم، بسم الله. ثرمي مكعبات. هاي كملت الفطور. راح اثرم الجزر. الجزر انت حسب رغبتك، بس يعطي نكهة بالاكل. ثرمي ايضا مكعبات. اكمل بقية المكونات واشوف لكم اياها. هاي هسه انا ثرمت كل المكونات، صار وغليت مي. هاي شوفي، راح اسلق الجزر اول مرة وبعدين البروكلي. هاي بس عندي مكونين راح اسلقها. هاي الجزر راح اسلقها، بسم الله. ينسلق، اخلي قليل من الملح. ينسلق فد من اشوفه يستوي لا اذب البروكلي. هسه حبايبي راح اخلي البروكلي يعني الجزر اقل من دقيقة استوى البروكلي. طبعا البروكلي ثواني تخليه وتصفيه. هسه انا راح اقلي البوتيته، راح اخلي البوتيته. راح اخلي زيت، نخلي الزيت شوية تحمى، يحمى الزيت إلا تخلين بوتيته. طبعا أنا ما أحب دهن هواية، راح هاي راح أخليه، راح أسويها يعني ما تخليها كلها لأن كمية، راح أسويها أقليها قسمين. بدا يفور، من أشوفه شوية صار طري أطفيه. بالنسبة لي البروكلي الجزر أنا عندي مستوي، استوى الجزر. من يستوي أصفيه وأشوف لكم إياه. هاي أنا هسه كملت قلي البوتيتة. شوف شلون قليتها، تسويها شوية مايلة للحمرار. وكملت البروكلي والجزر صفيته. ها شوفي، هسه راح احمس البصل. بسم الله. هسه البصل انحمس، راح اضيف الفطر. مقلبين، اضيف البهارات، اضيف رشة ملح، حتى البصل والفطر ياخذ طعم البهارات. هسه هاي حمست الفطر ويا البصل، بعد شلون صار شكله، اخذ طعم البهارات. راح اضيف البروكلي والجزر. تظلين تقلبين بيه. شوي ياخذ طعم البهارات. بعدها راح تضيفين الطماطم والفلفل. طبعا انا مخليه حبايتين فلفل حار. طبعا ريحة البهارات كلش طلعت طيبة. شوية تنحمس الطماطم والفلفل إلا أضيف البوتيتا. هاي كل المكونات حمستها، راح أضيف آخر شي البوتيتا. البقية. هاي اخليها اقلبها، اخليها فد اقل من دقيقة واشوف لكم اياها. هاي كملت وجبة عشاء خفيفة، جربوها ان شاء الله تعجبكم، ومكوناتها كلها خضار وبها قيمة غذائية وسهلة وبسيطة وما تاخذ من وقتك. ولا تنسوني باللايك والاشتراك، والف عافية الف عافية.